زخري مسفن حاغوس 23-24 قنبت شحنت شعات تميتن 9 حدن قدم نوانا صحافي كنحاتو لنا سبحات إفريم ناب أسمرا مئتاو زعقتنا يلن مسفن حاغوس دحردك أمحاري قزياوي خون قوام مسمر مكلخال أي كهلنيو ناي موداتا نحزا علاما أسمرا ياخد كون زلوا كبل نسبحات إفريم قلت كلو اتنكون مدبنا عنقفات كون زخيل أبزوريا دك أمحاري دفاع مكلخال سراويت إثيوبيا إيو إذا دفاع أنت تسيرو قنا أسمرا تارت عاويت علاما كتتحزل لوا كتمايا سبحاتن آنن بز قداي بزوح تسححابنا تملالسنا مسقانا يخنهم اتوم كالوت بصوتنا أبز قداي تالكا أتونا عقب برها نحاسابي دقفو برهان دما نعقب دقفو مس حاسابي تسمامعو بيتروس قنا أزقط أبيلو نبره انتخونت حلقة ستاف مالت سبحات حسابو غيرو مستناتي حساب تسمامعه أسمر دما علاما ناخد كون تردادانا قنبط 23 مستوما وقر تقس قيسوم زنوبرو سراويتنا ليت مسؤم كحلف نقدمي تامرحكو أبتا تقصل قنبط 24 دما نقدميت نابقوا قس قيسن نأزاز خفل سراويت 85 عمر طويلن نأزاز كور كل 170 حدن نتشينا رخبكوم حبيرنا دما ناب كربان بيتو بمخاد نأزاز خفل سراويت 52 نفيليبوس والدي يوهانس رخبنايو 4 دويلنا ناتمايتنا خلنا اتحلقا ستاف مالت سبحات راديو ملئخت قبر اللي بزعباك امامت اسراويتين ناي كالوتن حبريتا هبكو حايلتاتنا ب23 قنبوت نزقب تقوطات ايروم نصباحيتو ناب اف دق اسمرا بصحو بوغن دوبوب كور 409 حدن عدقو عدادن دعرو قاولوسن بصحو اتوم ناب منقد اسمرا دق امحارز مرشو كاب قدايف نا امن مدرباي رحكت بصحو أهادوتات كور 270 حدن نمبرقاوي أتصادف دوباو أسمرا بمحلاف بيت قرقش بصحو والكملاخ إثيوبيا منغوستو هايلو ماريام نا أديس أبابا حديقو ناب زمباوي فرطته اتي استرفه سراويت إثيوبيا لميسو ترفه عام سراويت إثيوبيا نا حايلتاتنا نممكات أبزي كقللو مخيخو ترفه أب أسمرا زنبرت ناي منغست إثيوبيا راديو سراويت إثيوبيا نزته خمز عدم تصوعت سراويتنا ناب أسمرا أتيو أب زنبرلو سبحات إفريم براديو ركب حجون وانا صحافخ نحطو لنا أب أسمرا نزول سراويت إثيوبيا براديو زقبرو زول تصاوعي زتون أب قمت كنقتو لنا كبل حتتني أنا أزي تقطعخو كلتي حساب سراويتنا دو كبلو زخل ولا حدا يلن بلكو اتسراويت إثيوبيا زقبرو نايزة تصاوعيت كزين معداق مخانو تردي تقبلكون بزعباتي نوانا صحفي سياسة فورك زبهال مسآتنا نتاناي موداتا تقلع طراينا خنحبرو نخلي ليو اتقلت آفة من رشا نتأبايتا زلو معبالة تدقاقا من اللوات من اخت مقبارن نعاشتو محدراو سانتات نمقبار زخل ايكونن بتوساخي اتزقسقس نبر سراوي درو سنبل اتيو ناوشت ختم اسمرا نمئتاو قزار رسوم ابزي كلاخلو لكونتات يمنيروم تمليسكا نام مكلخال مملاس مالت زي حسب وسانيو مس اززت سراويتنا تمايتنا بزتو هذا ملكع نام ماكل اسمرا دقدق بلنا قنبوت 24
ሰራዊትና አውሽጥ አስመራ አትይሉ ኣብ ዝነበረ ኣነ ዑመር ጠዊልን ፊሊጶስን ኣብ ኩርባን በይቶ ኮይና ብቐጻሊ ስጉምቲ ንማየጥ ነበርና ካብቲ ዝርርብና ብዛዕባ ዝተረፉ ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ ከተማ ምጽራይ ምርግጋጽ ጸጥታታ ከተማ ካብታ ከተማ ናብ ምዕራብን ደቡብን ዝሃድም ዝነበረ ሰራዊት ጸላኢ ዳግም ከይወዳደብ ምክትታል ኣብዚ ኩነታት ከለና ምስቲ ስርዓት ዝሰርሑ ዝነበሩ ናይ ቢሮክራሲ ሰራሕተኛታት ኣገዳሲ ሓበሬታን ምትሕባርን ክገብሩልና መጹ ናብቶም ናብቲ ከተማ ኣትዮም ዘለዉ ሓይልታትና ከይዶም ዘድሊ ምትሕጋዝ ክገብሩሎም ሰደድናዮም ዑመርን ፊሊጶስን ናብ ክፍለ ሰራዊቶም ክኸዱ ከለዉ ኣነን ሃይለ ሳሙኤልን ናብቲ ኣብ መንጎ ጸሎትን ኩርባን በይቶን ብምኻድ ነቲ ዝምዕብል ዝነበረ ወታደራዊ ኩነታት ክንከታተል ጀመርና ብፍላይ ኣነ ናብኡ ኸይድ ደለኹሉ ምኽንያት ምስ ክፍለ ሰራዊት 96 ማለት ኮር 381 ክራኸበሉ ዝኽእል ከባቢ ስለ ዝኾነ እዩ ስብሓት ኣብ ፎርቶ ኣስመራ እዩ ነይሩ ጴጥሮስ ሰሎሞን ምስ ስብሓት ምንባሩ ውሕስነት ጸጥታ ዝህብ እዩ ነይሩ ምኽንያቱ ስለያና ካብ ውሽጢ ኣስመራ ሓገዝቲ መልሚሉ ብምንባሩን ናብ ውሽጢ ኣስመራ ተጋድልቲ ኣስሊኹ ብምጽንሑ ንጡፍ ስራሕ ክገብሩ ኣኽኢሉ ናይታ ከተማ ጸጥታ ኣብ ምውሓስን ነቲ ህዝቢ ኣብ ምርጋእን ዓብይ ተራ ክገብሩ ተስፋ ገበርና ሓይልታትና ናብ ኣስመራ ከኣትዉ ቀጻሊ ክወስድዎ ብዛዕባ ዘለዎም ስጉምትታት ብንጥፈት ኣብ ዘዋህደሉ ዝነበርኩ እቲ ናብ ኣስመራ ምእታው ዝብል ሓሳብ ሓቅነቱ ብመልክዕ ሕቶ ኣብ ውሽጠይ ክመላለስ ጀመረ ይሓልም ደ ዘለኹ ዋል ሓቂ ዝብል ጥርጣረ ተመላለሰኒ ሃንደበት ብድዲለ ኣብ ዙርያታ ከተማ ብምዝዋር ናይታ ከተማ ኩነታት ክዕዘብ ጀመርኩ ንሑተይ ድማ መልስ ረኸብኩሉ ሬድዮ ርክባት ብቐጻሊ ካብ ኣሃዱታትና መጸኒ ንኣስመራ ብማዕዶ ምዕዛብ ጥራይ ግን ነታሓታታ ኣእምሮይ ከዕግቦ ይከኣለን ብ24 ጉንበት ኣብ ምብራቓዊ ሸነኽ ከባቢ ኣስመራ ለይተይ ኣውጋሕክዋ ብዙሓት ነፈርቲ ካብ ደቡብ ተበጊሰን ናብ ሰሜናዊ ሸነኽ ክበራ ተዓዘብኩ ድሒረ ከም ዝተረዳእክዎ እተን ዝበራ ዝነበራ ነፈርቲ ኣካል ናይቲ ናይ እስራኤል ስርሒት ሰሎሞን ኮይኑ ልዕሊ 14,000 ቤተ እስራኤል ማለት ኢትዮጵያውያን ኣይሁድ ኣብ ውሽጢ 36 ሰዓታት ብ35 በረራ ኣብ እዋን መወዳእታ መዓልታት ህላዊ ደርጊ ዝወጸሉ ስርሒት ነይሩ ካብ ጊንዳዕ ተበጊሱ ቤት ገርጊሽ ዝበጽሐ ካብ ኣዛዝ ኮር 161 ዝኾነ ተኸላይ ሃብተ ስላሴ ናይ ሬድዮ መልእኽቲ ተቐበልኩ ካብ ኣሃዱታቱ ናብ መንገዲ ኸረን መንሳዕ ከይዶም ነቲ ንምዕራብ ናብ ሱዳን ዝግስግስ ዝነበረ ሰራዊት ጸላኢ ከዓግቱ ተሰማማዕና ነበርቲ ኣስመራ ናብ ጽርግያታት ብምፍሳስ ሓጎሶም ክገልጹ ጀመሩ ንሶሙናት ድማ ለይትን መዓልትን ህዝቢ ኣብ ጽርግያታት ወፂኡ ሓጎሱ ክገልጽ ቀነ ከም ወታደራት መጠን ንኹሉ ጥንቁቓት ክንከውን ነይሩና እቲ ፈንጠዝያ ካብ ቁጽጽር ወፃእ ዝኾነ ሕሉፍ ክኸውን ኣይደለናዮን እንተኾነ ነቲ ወታደራዊ ዲስፕሊን ኣኽቢርና ስምዒትና ዓብዒብና ትም ክንብል ኣይከኣልናን ንሕና እውን ንነዊሕ ዓመታት ዝተጸበናየ እዩ ነይሩ ተርጓሚ ቤነ ሰመረ ምንጭ ጽሑፍ ኣፍሪካን ሪቮሉሽን ሪክሌምድ ገጽ 319 ክሳዕ 321 24 ጉንቦት 2026 بسرات نفكرت نباب مصحفتي إرتراويان أوصا هاجر أبي كنركب نخليلكم تشجروا السبات وحدات سايكونكمن نزف التحن من داي بزتخالة متأن أو وشتا هاجرنا وطأن زحتم مصحفتي ناب أنببتن مقراب نزحالة فشم وانتعامتات كي تحللوا كابز سرحة تكالات بقدام نتسرع سميات محتمن مكفال مصحفتي إرتراويان يوم أمربب حبريتا سميات.com ناب أمريكا كندا هاجرات إيروبان زلاخو لعلي 450 عينت مصحفتي بأشحات قدحات يركبهم سميات مشطا مصحفتي مبوقلاوያን مصحفتي بناي ترجم مصحفتي توحيطم كيترفو زي تأدن تعري كايد
مرأينا يزخاء تاريخ هيوت حربنيا بونا ولد أب ولد مريم تكو يحدقو كيدانا كفلو عبد القادر كبيرة شيخ إبراهيم سلطان دكتور فتوم قبر سلاسي طبقات أجاي إياسو أزماج برها قبر خيدان بلاتا كحساي مالو جنرال أمان عندهم برهانا بسلمات وزتز عمسلو لعل سلاسان حموشتن مبوك ألاوين متحف تحتيمو أب مكففال يركبالهم سمايات مشطا مصحفتي زرغحه مصحفتن مدنفع نقحات ኤርትራውያን كبن مبالن نኤርትራውያን صحفتن درستن متبعن أمل العالم مزركبو أمشاتن مكففالن مصحفتي ኤርትራውያን زنطفو والقسباتن تكالاتن ترداديو الناصرحه نعبيت سنه صحف هاجرنا مريح ترام مصوات يركب ناي قدمن حدش مصحفتن مركاب مرጫኹም ኣብ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ንዝመደበሩ ሰማያት መሸጣ መጽሐፍቲ ይኹን ምርጫኹም ዘዳለኹም መበቆላው ጽሑፋት በመልክዕ መጽሐፍ ናብ አንበብትን ምቕራብ ሰማያት መሕታምን መክፋልን መጽሐፍትኹም ብዝደለኹም ዓይነት ወረቐትን ገበርን ብርትዓዋጋ ሕቲሙ ከረክበኩም ይኽእል ማኣስዝ ጥራሕ صحفكم كإلا قنقا خحلفو حجز أرتعتن ندف جبرن زسرحلكم كإلاتات أب مرخابون حجز كنجبر نخل بزحنا بسرحنا كتعقبهم